رسميا قال لك المنتخب الجزائري هو اللي مرشح يدي كأس العالم. واش كتحلموا؟ واش واكلين شي حاجة اخرى من غير الخبز؟ شحال نقول لكم نتوما، واقيلا هاد الوهم اللي عايشين فيه راه بزاف الصاحبي. اكونوا تحشموا، وهداك الشعب الكراغلي اكونوا تحشموا شوية. راه حنا اللي عندنا المنتخب واعر واحسن منتخب في افريقيا وسادس احسن منتخب عالميا، وما كنطمعوش نديو كاس العالم. ولما لا نديو كاس العالم؟ حتى اذا دينا جات معانا، يعني عندنا منتخب واعر وفيه غير النجوم عالميين، داك النجوم اللي عندنا فيه. نتوما عندكم لاعب واحد هو هذا اللي في الصورة وكيبكي pauvre، وحنا كنواسيوه ما عندنا ما نعدلو. قال لك مرشحين ديو كاس العالم، وانتم البارح تاهلتوا بنقطة تبهديله، حاشين كون في الدقيقة 90 ولا 93 باتروكم النمسا في ديك الدقيقة هذيك. راه هنا باش تعرف المنتخب ديالكم هي غادي يقدر يدي كاس العالم، وبايش بالسنطيحه غيدي كاس العالم، وبالاشاعات غيدي كاس العالم، كما منايضين الاشاعات في الصحراء المغربية اللي منايضين فيها الكره والحروبات وهي ما فيها والو، الناس عايشه هانيه تما. ها نزيدكم ولا بركة. وباقي partie الثانية ان شاء الله غادي نهضر على هذا المنتخب اللي عندكم اللي مرشح يدي كاس العالم. الله نتوما كاس افريقيا وما ديتوهاش باش ديو كاس العالم الشريف. راكم تحشموا، حشموا على عرضكم شوية. كتشوفوا الشعب الجزائري كامل عمل حرية محرز دابا حاليا، والشعب المغربي اشرف حكيمي كنواسيوكم، عندكم توفاو، عندكم تموتوا، راه باقي حاكمكم خايب السمية، الاسم ديالو ما بقاش يتجبدو قدام عباد الله قدام الناس، تبهديله. ها ميريكان طالب لكم فيزا فيها الشهادة الطبية باللي نتوما العقل ديالكم مزيان ماشي حماق. لا حول ولا قوة الا بالله. وما نقصحش عليكم في هذا الفيديو هذا، خلي الفيديو اللي ماجي عاود باش.